اخواتي، السلام عليكم، تحياتي لكم من مدينة كولن. انا كنتواجدوا اليوم في واحد الحي قريب لاكبر مسجد في المانيا، وغنوريكم الشارع كله ديكورا على رمضان، يعني رمضان Dekoration. خليكم معنا، انا مزوقوا هذا الشارع كله على style رمضان. و bien sûr كما كتشوفوا كاين واحد البقال هو يمكن مغربي هنايا، خليكم معنا. وكاين عاوتاني واحد اخر هنا كما كتشوفوا، ها هو الراية المغرب والرايه الالمان. راه مازال خوتنا صحاب الكرنفال كيدوروا، ولكن واخا داك الشيء خليكم معنا، تحياتي لكم.